في أجواء من الحماس والفرجة، يلتقي مئات من المشجعين في تجسيد صادق للتنوع الثقافي لإفريقيا خلال منافسات كأس إفريقيا للأمم. أجواء من الاحتفال تسبق انتقال هؤلاء المشجعين لمدينة الدار البيضاء لمشاهدة مباراة منتخبهم في إطار رحلة جماعية تمزج بين فرجة الكرة والتلاقح بين الثقافات. يعني عموما هي كل البطولات المجمعة في كل العالم هي تعتبر فرصة حقيقية لأنه يكون في تلاقح بتاع ثقافات. يعني أنا حشوف الثقافة المغربية، أنت حتشوف الثقافة السودانية، حشوف الثقافة المصرية، حنشوف الثقافة التونسية. كل دي يعني أنت بتلقاها دايما في الدورات المتجمعة. نحن في المغرب شفنا كل الألوان وكل الأطياف، وشفنا رحابة وجمال شديد جدا من الشعب المغربي وحب أكبر للشعب السوداني، ونحن بنحبكم جدا. Les Africains ولا إفريقيا.